مش كان راحة، هو فرصة باش نقربوا من صغارنا، نلعبوا معاهم، نحكيو، نكتشفوا المواهب بتاعهم ونربيوهم بحب. نعرف اللي التليفون يسهل برشا وقت تكون تعب، تخدم ولا ما عندكش طاقة، أما صدقني صغيرك ما يستحقش تليفون، يحتاج وقتك، لأنه الوقت استثمار في مستقبلهم، وكل دقيقة تعديها معاه هي حجرة أساس في بناء شخصيته. أما الوقت وحده ما يكفيش، المهم شنو باش تعمل فيه وشنو يعيش صغيرك معاك. كل لحظة تعديها معاه تنجم تكون لحظة يتعلم فيها حاجة جديدة، يحس فيها إنه محبوب ومهم، وينمي فيها ذكائه وشخصيته. كيف تلعب معاه، تحكي له قصة، ترسم معاه، أو حتى تشاركه في الطبخ، الكلهم وسائل باش تزرع في مخه في قلبه أفكار وأحاسيس وذكريات ما ينساهمش. أنا اليوم نقولك وقتك مع صغيرك خليه يكون وقت عنده معنى، مش وقت ضايع. وإذا تحب ولدك ينجح غدوة لازم تعيش معاه اليوم.